Trust me يهبل. Merci beaucoup هدى. عبالكم بلي كنت راح ندير opération باه نعاود خشمي carrément parce que كان صغير ياسر، ما ولاتش عندي هذه العظمة ولا وحده، mais شوفوا عاودتها لي تهبل تهبل. واللي عندها par exemple problème في خشمها معوج ولا لقطه، قلتي لي تنحيها؟ نقدر، اللي عندهم la bosse هذه نقدروا نحيوها، يولي استقامة واحده. Exactement. شوفوا اللي عندها الارنبه تاعها نازله نقدر نرفعها لها. Très bien. ها donc انا هذا ال problème تاعي كان خشمي صغير ياسر، واش يبان ما يبانش، هذه الوقفة تاع الخشم ما كانش، درتها. كان مفلاطي هنا كامل، كاينه الارنبه وحدها واقفة وهنا كان ما كانش، ما عندكش كامل هنا. هذاك هو اللي كان ال problème. بس درك شوف نهبل، شوفوا كيف وليت نهبل، شفتوا؟ اليوم واش خدمنا؟ عملنا بوتوكس لازالة التجاعيد تاع الجبهة والعينين بين الحواجب، عملنا رفع للحاجب، النتيجة تاعهم راح تبان بعد 3 jours بس تبدا تبان. Voilà، درنا اذابه للفيلر اللي كان كيما راكم تشوفوا طالع لها هنا، درنا له اذابه. بعد اسبوع ان شاء الله حنعاودوا الرسمة تاعنا. En même temps درنا laser le corps complet ودرنا جهاز ال HIFU ل double menton، نحيو لها double menton هذا تاعها. هذا ال problème تاع التجاعيد التعبيريه في الجبهة وبين الحواجب، la riduction. طلعي الجبهه، راهم يبانوا les rides. Voilà، عندها les rides هادو. Voilà، كي تطلع جبهتها كي تكشر et tout. عندها double menton هنا، déjà عملنا له جهاز ال HIFU. جهاز ال HIFU ما تبانش ال résultat تاعو sur place، après 21 jours يبدا يشد résultat كيما تاعو 3 mois. في نفس الوقت راح نديرو لازير باحدث انواع الليزر اللي جا spécialement على جالو، والحاجة الاولى هو ونيفها نديروها laser tout le corps. دوك نبداو خدمة استقامة وحده. كان هنا نازل بالبزاف، كانت ما عندهاش كامل هنا اللحم ولا استقامة وحده، en même temps قاعد صغير sans chirurgie. واش رايك في يهبل هكا. واش كنت حابه، parce que كان خشمي صغير وحبيت الوقفة هذيك تاع الخشم parce que ديك هي اللي تواتي. Finalement هدى ما خلتهاش. كان ما ديريش la chirurgie خلاص. C'est bon، كنت مديسيديا باه نعمل عملية واحدة اخرى، بس هدى هنات. Déjà راهي طالعه، mais عندها هنا le vide، نيف تاعها جاي بزاف صغير، لازم نعاودو نوقفوا لها شوية هكذا، نطلعوا لها فيه باه يولي لها كامل droit نفس la position. وهنا دايرة فيلر، فيلر طلع لها هنايا juste la moustache، راح حتى la forme تاع الشارب تاعها. راح نديرو انزيم l'hyaluronidase اللي راح يعمل لنا على اذابه الفيلر. بعد ما نذوبوا الفيلر تاعنا راح نعملوا رسمه. الاذابه راح نديروها اليوم، لكن الرسمة ما نديروهاش درك، بعد اسبوع كي رحنا الفيلر بصراحة الجلدة تاعنا نعاودو نديرو رسمه للشارب، نديرو رسمه الروسية كما راكم تشوفوا، نعملوه بدون الم. Même كي ديروا la patiente تقدر تخرج، تقدر يعني دير واش راهي حابة، عندها خرجه خدمة ما يبانش عليها والو، بدون الم بدون اثار جانبيه. جهاز ال HIFU كيف يعمل؟ عنده امواج ما فوق الصوتية des ultrasons، يخدم الطبقات في ثلاثة. هذا يعاود يحفز لنا الكولاجين الطبيعي، لان حنا 25 سنة يبدا الكولاجين تاعنا ينزل. لما ديري جلسه من جهاز ال HIFU فقط تضمني كل عام au lieu ينقص الكولاجين تاعك راه يعاود يتجدد، ما تكبرش البشرة تاعك كامل، كل عام تلقاي روحك تقادي au moins 10 سنين في l'âge تاعك. امين. بدون الم عن طريق البوتوكس يتطلع لنا الحاجب هذا، en même temps يزيد لنا l'espace تاع la paupière، نديرو فتحه للعين، ما يوجعش كامل، ما عنده حتى اعراض جانبيه، ni حروق ni حتى اثر، ما يخليك حتى اثر. Justement، même كي دارت la fois passée ma cousine عندك، الشعرة تاعها خشينه وكحله، سبحان الله عجبني خلاها. شفتي صافي ال résultat فيها باه جيتي ديري la séance تاعك، الحمد لله. Même انتي دوكا la première séance تشوفي la différence. ان شاء الله يا ربي، باينة باينه، parce que genre laser هذا déjà حكاو لي عليه. Voilà، déjà كي شفتي la différence ماكيش تحسي كامل، on dirait راني ندير لك في ماساج، ما كانش كامل الالم، ما كانش حتى حروق، يعني اللي ديرو امن 100%.